كده تخبي عليا خبر حلو زي ده. هو انا يا اخويا غريبه؟ غريبه. وما غريبه الا الشيطان. مالك يا اخويا في ايه؟ كل كدبه ولها اخر دلال. كدبه ايه؟ كلك على بعضك كدبه. مفيش حاجه واحده في حياتك صدق. استهدى بالله يا جعفر، هو في ايه؟ تخيل يا صرايا تنام على فرشه شيطانه السنين دي كلها وانا ما اعرفش. تمثل انها سقطت يما وهي ما بتخلفش، اللي كانت عايزه تموت عايده. دلال اللي اجرت بلال شمع عشان يخطف ابنك يا صرايا. انت بتقولي دي دلال؟ انت يا واطيه، انت تعرفي تضحكي علينا كلنا؟ انت اكيد غلطان صح؟ اكيد غلطان. دي دلال كانت بتعيط على فراق سيف ابننا اكتر مني. ده احنا كنا بنقعد على كنبه واحده نشكي همنا لبعض. قوليله قوليله يا سرايا. يا بنت انت لسه فيكي نفس؟ انت جنس ملتك ايه؟ يا بنت انا شايفك بعيني وانت بتقتلي الراجل الوحيد اللي عارف مكان ابني. ابني اللي كنت بتتمنى انه يفضل ميت. ابني اللي بتتمنى انا وامه قلبنا يفضل محروق عليه العمر كله. يا نهار اسود يا نهار اسود، كل ده يطلع منك انت؟ عملت فيا كده ليه وانا كنت بترمي في حضنك انت؟ بصلها يا بنت، بترمي في حضنك. بصلها رد على صاحبتها. تحس ان انت بتشوفيني بتقطع كل يوم؟ شفت مني ايه وحش؟ يا بنت انا ما وردتكيش غير عزه وكرم، عمري ما طالت مني اذيه ولا شر. لو كنت امانك يا دلال ما كنتش عايزه يشاركني فيك. ما كنتش عايزه يشاركني فيك يا جعفر. انا عملت كده عشان بحبك. يا حرام ابو ده حب؟ بتحبني تحرقي قلبي؟ تحرميني ابن ابني 19 سنة؟ منك لله، منك لله قهرتينا كلنا. قهرت ابني على ضناه، تخليه يقضي نص عمره يدور على ضناه، وتخليه يشك في اخوه يشيل منه. انت حرباية، حرباية عرفت تتلون وتعيش في وسطينا وعادي، ومكملة الأيام عادي كده. الله لا يسامحك ويسامحك يا ابن بطني، انك جبت لنا واحدة من بيت ما يعرفش يعني ايه حاجه نظيفه. ملوش علاقه ببيت يا امه، ولا ليه دعوه بدين ولا ليه دعوه بخلق ربنا كلهم. زرع شيطاني، زرع اتسقت بالغل والكره. غل؟ انهي غل ده اللي يخلي واحده تدوس على العشره والعيش والملح؟ انهي غل اللي يخلي واحده تستقوى وتظلم فيا انا كده؟ كنت بتعرفي تعمليها ازاي؟ ها؟ رد عليا، كنت بتعرفي تعمليها ازاي؟ ده انت كنت بتقعدي تاكلي وتشربي وتضحكي وتنكتي معايا كل يوم، وتدخلي تنامي عادي عادي. كان بيجي لك نوم ازاي وانت عامله فيا انا كده؟ 19 سنه تحرميني من ابني. طب الواد ده ذنبه ايه؟ تحرميه من ابوه 19 سنه ليه؟ ذنبه ايه؟ أنا أكتر واحدة في الدنيا حبيتك يا جعفر، محدش حبك قدي. أنا بس اللي حبيتك، وأنا بس اللي خفت عليك، ولا حتى هو ولا هم. بس أنا هريحك مني. أوعي، أنا هموت نفسي، هموت نفسي عشان ترتاحوا كلكم. هموت نفسي يا جعفر، هموت لك نفسي وأريحك وأريحكم كلكم مني. عندك حق، هي دي الحاجة الوحيدة اللي هتريحنا منك. يلا يلا موتي نفسك. أنا موتت نفسي هتعرف تعيش من بعد يا جعفر؟ لا يا جعفر، أنا بحبك وغيرت. غيرت لما روحت اتجوزت وأنت بتحبني أنا، غيرت لما راحت خلفت لك الواد وأنا طلعت أنا ما بخلفش. أبوس إيدك يا جعفر، أبوس إيدك. أنت خلاص لقيت ابنك وزي الفل، اسم الله عليه. سامحني سامحني يا سرايا والنبي، سامحني يا حاجة. ما تسيبنيش يا جعفر، ما تسيبنيش، أنا ما أعرفش أعيش من غيرك. أنت طالع يا دلال، طالع بالتلاتة. هي دي دلال يا باشا، دلال حمادة فتح الله. امشي امشي يا جعفر. امسكي فيها يا ايه؟
الظهر. عايز انا احميكي؟ تهرب كفر. ما انت استخسرت الحمايه في نفسك. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.